السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الأعزاء. اليوم في هذا الفيديو غنشوفوا هذا السيت والدور ديالو. السيت سميتو وثيقة بوان ام. الدور ديالو هو استخراج عقود الازدياد بدون الحاجة إلى السفر أو التنقل لمحل الولادة. يعني ممكن نستخرجوا النسخة الموجزة اللي تتسمى ليكستري ولا النسخة الكاملة ديال رسم الولادة بلا ما نمشيو للمحل ديال الزيادة ديالنا ولا محل الولادة، يعني بلا ما نسافروا بلا ما نديروا والو. بحال غنعمرو هاد الفورمولير اللي قدامكم مازال غنعمروه، وهاد الشباك الالكتروني ساهل في التعمر ديالو. دونك اول حاجه بغيت تكون اللي باقي ما تابوناش يدخل يتابونا في لاشين ديالي كما تتشوفوا دليل كناحو على الامتياز، يكليكي على صابوني ويدخل الفيديوهات، غيلقى بزاف ديال الفيديوهات وتفرج داكشي اللي بغا. المهم راه محتوى متنوع. كما قلت لكم هاد الفيديو غنديرو على السيت ديال وثيقه. الفيديو الجاي غنديرو على استخراج السجل العدلي من المحكمه ولا حسن السيره، يعني غير من الانترنت بحال راه غادي يعمروا لك وغادي يصيفطوا لك. دونك في هذا الفيديو غنشوفوا هذا السيت ديال وثيقه بوان ام. دونك اول حاجه غديرها هو غادي تمشي تقلب في جوجل مثلا وثيقه بوان ام. نمشي نجربوا حنايا من جوجل. دونك بحال هذا الشكل نديرو بحال هذا الشكل وثيقه، غادي دير اونطري. اول سيت غيطلع لك هو هذا وثيقه بوان ام. دونك ندخلوا ليه بحال هذا الشكل، وهنا في الواجهه تيبان لك جوج حوايج. كاين باسي اون كوموند وكاين سويفي ما كوموند. هادي سويفي ما كوموند الا ديجا عمرتي وباغي تشوف لا كوموند ديالك فين واصله. دونك اول حاجه غادي نديروها هي هادي، غنكوشيو على هاد اللعيبه فيو لي اكسبتي لي كونديسيون بلا راه الشروط ديالهم زعما راه محترمها. يعني هاد لا ديمارش راه غادي تتبعكم الفو. دونك غادي تكوشيها بحال هاد الشكل، غادي تكليكي على هادي كومونس لا ديمارش بحال هاد الشكل. غندخلو هنايا اول حاجه تنعمرو هاد المعلومات ديال ليطا سيفيل، يعني البيرو ديال ليطا سيفيل، يعني البيرو ديال الحالة المدنية. دونك أول حاجة نديرو اش من بريفيكتور اش من بروفانس. نختارو مثلا شي بروفانس نديرو مثلا ربا على الشكل. نختارو شي جماعة مثلا، نختارو شي جماعة نديرو مثلا اليوسفية. من بعد تختار اش من بيرو ديال الحالة المدنية فين سجل على حساب كل واحد والحي ديالو. بحال الشكل انا مثلا نختار اليوسفية هنايا. شنو تختار؟ تقدم، حي الفرح الى اخره. نختارو مثلا تقدم بحال الشكل ونهبطو لتحت، وغادي ندخلو هاد الارقام اللي مكتوبه هنايا. يعني غنديرو ا 8 جي 3 جي. هما كاملين ماجوسكول، يعني خصك ترد البال حيت كاين شي واحد تيكتبو مينيسكول شي واحد ماجوسكول. في هاد الحاله كلشي ماجوسكول. غادي تكليكي على هادي ايتاب سويفونت. دونك ندوزو ليطا، يعني ليتاب نيميرو 2 اللي هي اكت ديتا سيفيل. دونك هنايا تطلب شحال من اكزومبلير باغي. مثلا في لاك دو نيسونس غتقول لي مثلا وحده ولا جوج. في هذه الحاله مثلا حنا نديروها وحده، يعني ليكستري وحده، والنسخه الكامله حتى هي نديرو ليها وحده مثلا. هنا تدخل المعلومات. هنا لو نون ديال السيد اللي باغي نتايا اللي طالب ليه هاد الوثائق. دونك نديرو شي شي سميات بحال هالشكل ما يكونوش حقيقيين. هنا الكنيه، ها هي الكنيه بحال تكتبها هنا بالكنيه بالعربيه والسميه هنا بالعربيه. وهنايا غتكتبهم بالفرنسي. هنا لو برينون يعني السميه، نديرو شي سميه. كذلك لو نون يعني الاسم، نختارو شي سميه. هنايا لو برينون دو لا مير يعني السميه ديال الام، نديرو شي سميه مثلا. هنا لو نون دو لا مير يعني الكنيه ديال الام، نديرو شي سميه حتى هي. هنايا لو برينون ديال لو بير يعني السميه ديال الاب، نديرو شي سميه. غادي تهبط لتحت، غادي دير لا دات ديال النيسونس ديالك يعني تاريخ الزياده. بحال هذا 9 نديرو مثلا، نديرو 1996 مثلا. دونك دير ماسكولين ولا فيمينا على حسب الجنس ديالك.
وهنايا لو نيميرو ديال لاكت، بحال قلتي النمرة ديال لاكت ديالك. فين تلقى هادي غادي تشوف الحالة المدنية ديالك بحال هاد الشكل مثلا. كاين هذا الريكتو القدام وكاين اللور، راه مكتوب هنايا رقم الحالة المدنية. بحال هاد الحالة 518 على 1965. غتشوف لاكارت ناسيونال ديالك غتكون مكتوبة رقم الحالة المدنية هنايا، ولا نيميرو ديال ليطا سيفيل. غتلقى نيميرو مثلا 104 على 1990 مثلا، ولا على حسب كل واحد وشنو. دونك غنرجعو هنايا نعمرو شي واحد مثلا، نديرو 6 مثلا 1990. هنايا لاني ديتابليسمون دو لاكت، امتى صايبتي هاد لاكت. دونك بحال دونك غالبا راه تكون نفس العام ديال الزيادة. دونك راه دير 1990 نيت. دونك العام ديال الزيادة نيت. اما الا تسجل في تاريخ اخر مثلا تزادي انت في 90 وتسجل في 92، دونك راه دير 92. دونك نديرو مثلا 90 بحال هاد الشكل. من بعد نكليكيو على ايطاب سويفونت. هي دونك المرحلة الثالثة. وهنا واحد لانوت كاتبينها بلي هداك اللي غيشد هاد العقود الازدياد، سواء النسخة الكاملة ولا العادية يعني ليكستري، ضروري ملي يبغي يشدهم غادي يقدم لاكارت ناسيونال ديالو، يعني باش يثبت الهوية ديالو باش انه يشد هاد الكوريي. دونك غنديرو نون اي برينون. دونك اوتوماتيكمون حيت كتبنا قبيله راه غيجيو. دونك غادي دير السميه. هنايا غادي دير ليميل، غادير شي ميل، غادي دير ليميل ديالك. هنايا غادي دير تليفون. هنايا لتحت ادريس دو ليفريزون، في الادريس اللي غيليفريو لك فيه هاد الكوريي، يعني هاد الوثائق الاداريه. دونك غدير هنا لادريس. دونك غدير مثلا بحال هذا، دير بلوك مثلا شي حاجه، ولا شارع كذا، ولا ابارتومون مثلا شي حاجه، ابارتومون نيميرو مثلا نيميرو 1 مثلا، ودير على شكل فاصله مثلا، دير الحي ولا سميت العماره ولا شي حاجه بحال هكا، ولا سميت الشارع على شكل غو مثلا دو لا رونيسونس. هذيك غادي دير لادريس اللي عندك في لاكارت ناسيونال. هنايا لادريس الثاني اللي الثاني مثلا الا عمرتي هنايا ما كفاكش سميتو راه تكمل هنايا. هنايا لو كود بوستال، كل مدينه ولو كود بوستال ديالها حتى هي راه فاكولتاتيف الا بغيتي تعمرها. اللي مهم هي هادي. هنايا تدير اش من مدينه، دير مثلا دير هنايا فاس مثلا صافي. تدير ايطاب سويفون. دونك هاد المرحله ديال الفاليداسيون، هنا تعطيك المعلومات كاملين، تشوف واش هاد المعلومات اللي دخلتي واش صحاح. مثلا البيرو ديال ليطا سيفيل فين كاين ديال الحاله المدنيه، واش في اليوسفيه، المهم تتاكد. في حالات شكيتي في شي حاجه غادي دير موظفي وغادي تبدلهم. بالنسبه للوثائق اللي طلبتي، في هاد الحاله طلب مثلا اكستري والنسخه كامله. في حالات باغي جوج مثلا ثلاثه ندير موديفي وغنبدل. هنا المعلومات ديال مول هاد لاكت، هاد السميات كامل ديك المعلومات اللي دخلت قبيله. دونك كنقراو من جديد، مثلا السميه ديال الام، السميه ديال الاب الى اخره. في حاله مثلا غلط في شي حاجه ندير موديفي ونبدل. المهم لا ميم شوز ديستيناتير من هاد الوراق زعما فين غيمشيو. دونك ها السميه ديال شكون، ها نمره التليفون ديالو، ها ليميل ديالو. وهنايا لتحت لادريس ديال فين غيمشيو، فين هاد الكوري فين غيمشي، يعني هاد الوثائق فتدير لادريس بالضبط. بحال هنايا ادريس واش من لوكاليتي، يعني اش من مدينه فين غيمشي بالضبط. مثلا في هاد الحاله فاس. دونك تنتيقن من هاد المعلومات كاملين واش صحاح واش مزيان، تندير ليطاب سويفون. دونك ندوز دابا ليطاب الاخرى ديال ريغلومون، يعني ديال الخلاص. حاليا الوسيله الوحيده اللي كاينه باش انك تخلص هاد الكوري ديال الوثائق الاداريه هي لاكارت بونكير، يعني هذه ديال البريد اي باي باقي ما خداماش،
ولا ابيل تليفونيك ما خداماش، هذه الوحيده اللي خدامه كارت بونكير. هما تيحسبوا لك شحال غتخلص في هذه الحاله. يعني باش انهم يصيفطوا لك هاد عقد الازدياد والنسخه الكامله غادي تخلص، يعني ملي غتشد هاد الوثائق ديالك غتخلص 22.16 درهم، يعني 440 ولا 450. يعني راه مزيان بلا ما تسافر بلا ما تكرفص، يعني غادي يصيفطوهم ديريكتومون. وهاد 22.16 هي الديتاي ديالها مناش مكونه 16.50 و4 دراهم ديال لي تامبر فيسكو، 41 لي فخي ديال الجيستيون، 0.25 لي فخي ديال البيمون الكترونيك، توتال 22.16. دونك من بعد تنديرو ايتاب سويفون، نديرو ايتاب سويفون، يعني مرحله ديال الخلاص نيت. ها هو دانا السيت ديال بيمون سي ام اي. بحال تندخلو هنايا لو نيميرو ديال لا كارت بونكير. اول حاجه نديرو السميه ديال مول هاد لا كارت بونكير باش نخلصو، وماشي بالضروره يكون هو مول الوثائق نيت، مول لي زاكت، يعني ليكستري ولا النسخه الكامله، يعني اي واحد ممكن راه يخلص لك. دونك غدير السميه ديالو هنايا، وهنايا لو نيميرو ديال لا كارت بيمون. دونك لو نيميرو تاخذ مثلا هاد لا كارت، هذا هو لو نيميرو، هاد الارقام كاملين هادو كاملين بحال غادي تكتبهم بحال هاد السميه تكون مول لا كارت، تكون السميه ديالو هنايا. وهنايا لا دات ديكسبيراسيون امتى هاد لا كارت غتسالي. هاد المعلومات كاملين راه كاينين حتى هنايا في لا كارت. بحال هذا في هاد المثال غتسالي شهر 8 2020. دونك غادي دير هنايا شهر 8 غادي دير 2020. من بعد تتعمر واحد الكود دو فيريفيكاسيون تيتسمى سي في في. هو واحد ثلاثه الارقام تيكونوا مورا هاد لاكارت، مورا من له يعني الفيرسو ديالها تيكون واحد ثلاثه الارقام. هاد الارقام تتسمى كود سيكوريتي. دونك غادي دير دوك الارقام مثلا تما، وتكشي على هادي تاكد بلي اكسبتي هاد لي كونديسيون ديال هاد السيرفيس كاملين. تدير هادي وتتعمر هاد المعلومات كاملين بالارقام، تدير فاليدي لو بيمون. دونك هادشي اللي كان الخوت.